السلام عليكم ورحمة الله تعالى les amis، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس عليكم، يلحقكم الفيديو بخير وعلى خير. واليوم انا جبت لكم بطاطا purée محشيه باللحم ب viande hachée في الفرن. وحبيت نقول لكم واحد الملاحظه. انا طيبت هنا البطاطا بالماء والملح، ومن بعد هنايا جبت كما راكم تشوفوا مرستها ودرت لها الفلفل الكحل وجوزة الطيب وشوية حليب والزبده كما راكم تشوفوا، وخلطتها وما خلوهاش جاريه. لازم شوية جوز الطيب هنا وفلفل اسود، ما نخلوهاش جاريه، لازم تكون كما راكم تشوفوا متماسكه. حبيت عندي واحد الملاحظه حبيت نقولها. كاين بعض الناس واش قالوا لي، بعض الاخوات واش قالوا لي، قالوا لي راكي تزبي في الهضره، تقولي راكي بالعه كاسيطه. لا، هنا نجيبو نسخنوا المقله تاعنا كما يقولوا الهضره، مش عارفه الهضرة والمغزل ايه. هنا نسخن المقله تاعي، ندير فيها الزيت، ندير فيها مغرف تاع زبدة كبيرة ونخلوها تذوب ونكملوا الهضرة تاعنا. نخلوها تذوب نكملوا الهضرة تاعنا، خاطر كي نزرب راهي تروح لي الهضره. شوفوا، انا حبيت نوضح واحد النقطه. كاين واحد انا كي ندير الفيديو كاين واحد المواقع راهم ما يقبلوش الفيديو طويل، ينقصوا فيه. مالا كي ينقصوا فيه واش فهمتوا نتوما؟ ما وصلتكمش الوصفه. لازم نهضر ونوريكم المقادير في نفس الوقت، الهضرة والمقادير. فهمتوني ولا نزيد نوضح؟ اظن فهمتوا. هنايا ندير البصل وشوية ثوم حتى يذوب البصل هذا ونزيدو viande hachée كيما راكم تشوفوا. تحبي القيس اللي ديريه، تحبي تكثروا، تحبوا تنقصوا، كيما تحبوا. نذوبوها مليح كيما راكم تشوفوا. هذاك اللحم نزيدوا له شوية تاع فلفل كحل حتى يطيب لنا هذاك viande hachée ويذوب لنا هذاك البصل والثوم. هنا درت الفلفل الكحل، فلفل اسود برك، نزيد الملح كيما راكم تشوفوا الاحباب. نخلو هذاك ال viande hachée تاعنا يطيب ونرجع لكم. ما تروحوش بعيد ويلا نصلوا على الحبيب. هنا نزيد له زوج حبات بيض على حساب القيس اللحم اللي درناه. اذا كان بزاف زيدي البيض، اذا كان قليل نقصي. تحبي هنا زيدي الفرماج زيدي. انا خفت يجيني مالح درت غير من فوق برك. وبعدين نزيدو المعدنوس تاعنا رقيق كيما راكم تشوفوا. يطيب هذاك البيض ونزيدوا له المعدنوس ونروحوا دركا نحضروا البطاطا تاعنا. خليكم معنا ما تروحوش بعيد، كملوا الوصفة. هنا نجيب ال plat تاعي اللي يدخل له الفرن. عندي هذا spécial نغطيه ويبقى سخون. نحطوا على هذا الحاجة وش هي هذا الحية المدوره هذه، ونجيبو ندهنو كامل مع الجوانب بالزبده ونحطوه فوقها ونخليه يبقى سخون، ولا غير يبقى سخون. كما تعرفوا البطاطا تشد سخانه. ندهنو مليح ال moule تاعنا بالزبده ومن بعد نروح نجيبو البطاطا تاعنا. استغفر الله يا ربي، نجيبو viande hachée، نجيبو البطاطا. اوه يا ربي، نجيب البطاطا تاعي مفرشه كيما راكم تشوفوا. ركزوا لي على هذا اللحظه، ركزوا ركزوا مليح. نجيب البطاطا تاعي نسويها كامل في القاع تاع ال plat ومن بعد نطلعها من الجوانب كيما راكم تشوفوا. طلعوها من الجوانب، نسووها مليح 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 باش ما تجيش بلاصة خشينه وبلاصه رقيقه، ولا جات بلاصة خشينه وبلاصه رقيقه ما هيش هذه كاطو باش نخافوا عليها. هنايا جوز الطيب هذه ما ترحليش مليح، راني نحفيها، ما تقولوش هذه كاش حاجة واحدة اخرى. هذاك جوز الطيب بقات لي خشينه نحيتها، وانا ما نحبهاش بزاف جوز الطيب، راح عندها اعراض جانبيه، ديروا منها غير شوية راه الذاكرة تروح منها اللي كثرتو. طلعوها كامل ونجيبوا ال viande hachée تاعنا كيما راه، نعمروا به البطاطا تاعنا كيما راكم تشوفوا. plat نوع اخر نوعو سيدتي مادامك راكي في المطبخ نوعي. نحشو البطاطا تاعنا هذيك، نهبطوا هذاك اللحم نسووه مليح. بنه والله غير بنه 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 لا تقاوم. نجيبوا البطاطا اللي بقات لنا نغطوا بها هذاك viande hachée كيما راكم تشوفوا الحباب. راكم فهمتوا راني نوضح، راني نهضر وزيد ثاني الفيديو راه بالصورة. نسوو هذيك البطاطا نغطو كامل اللحم نتاعنا كيما راكم تشوفوا بهذه الطريقة الحباب. وما تزعفوش علينا، انا برك عطيتكم برك واش سمعت رديت هذا مكان على بعض الاخوات. نسوو هذيك البطاطا كامل ونجيبو نمسحو هذاك اللي بقى الحواشي هذيك تاع ال plat تاعنا من الفوق، نمسحوهم باش ما يتحرقناش، ما تتحركش هذيك البطاطا وتولي ترجع لنا تعطينا المرارة، فهمتوا؟ نمسحوه كامل نرجعوا لكم. مسحتو سويت الله يبارك كيفاش جا روعه. ومن بعد راني مسخنه الفرن تاع à l'avance، نجيبوا الفرماج تاعنا râpé نغطوه بالفرماج. اذا حبيتوا تزيدوا مع viande hachée اللحم زيدوا الفرماج، اذا حبيتوا تزيدوا الفرماج مع viande hachée زيدوا، حبيتوا تزيدوا مع البطاطا زيدوا. انا خفت تجيني مالحة خاطش ما يحبوش الملح، هنا يزعفوا عليا. ما نزلت ال fromage râpé من الفوق كيما تشوفوا، نغطوا كما ديك البطاطا تاعنا ويذوب ويعطيها واحد ال goût. ما تتصوروش واحد ال goût بنه لا تقاوم. هبال. نغطوه ونخشوه للفرن، نخشوه الخليجيه، ندخلوه للفرن حتى تحمر لنا يا اخي، راه كلش juste برك يذوب الفرماج، تحمر شويه. ومن بعد كي نخرجوها نزيدو لها الفرماج من الفوق كيما راكم تشوفوا، ونغطوه نخلو هذاك الفرماج يذوب، ونرجعوا من بعد نكملوا معكم الوصفه. هنا هذاك الفرماج اللي زدتو كي خرجتها راهو ذاب. هنا نجيو نذوقو، ما عرفت نذوق منا ولا منا ولا منا، حرت. لا لا، انا نغوص لتحت باش نجبد اللحم، انا كاش من الفوق، انا نعوم لتحت نغطس. جبت شويه ذقت، والله غير بنا بنا وما زالت حاميه، على بالكم راهي شوي شايتكم في الجنه. ونديها انا نقدمها كيما هاك فوق الميده تاعنا، في الصحة ان شاء الله والهنا. ورمضان راهو قريب ان شاء الله، ربي بلغنا رمضان، اللهم باركنا في شعبان وبلغنا رمضان، والسلام عليكم.